السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي. اروح نوريكم البيتزا اللي حسبوني راني شريتها من برا وانا دايرتها في الدار بمكونات بسيطة ومكونات مضبوطة وبدون عجن، ومع واحد la sauce fromage. كي دايرة ديك la sauce fromage جات شابه وتهبل. غادي تشوفوها نتوما وقولوا لي كي جاتكم وخلوا لي في التعليقات est-ce que لا كان شابه ولا ماشي شابه. المهم حكمت كاس ونص تاع ماء، يعني ما دافي، زدت معاه مغرف ونص كبيرة تاع خميره الخبز، مغرف صغيرة تاع سكر، وخلطت كلشي مع بعض وخليتها تخمر لي لمدة 10 دقائق. كي خمرت لي روحت ضفت عليها 4 كيسان فرينه، 4 مغارف كبار تاع زيت، ومغرف صغيرة تاع ملح، وقعدت غير نلم، يعني غير رونت وصايم، ما عجنتها ما والو. كي تحصلت على عجينه متماسكة وغادي تكون تلصق لكم شوية في اليد، خلوها كيما راها، ضيفوا عليها غير مغرف زيت وصاي، طلصوا داك الزيت كاع فوق العجينة وخليها تخمر لمدة ساعة. كي تخمر لك روحي حكمي الفرينة ديريها فوق le plan de travail تاعك، فوق طابله ولا فوق potager، و dégazيها يعني عجنيها شوية لمدة 30 ثانية وشكليها الى 4 كرات. صاي انايا شكلتها كيما راكم تشوفوا هنايا، وزدت درت la sauce اللي قلت لكم عليها فروماج هذه الشابة عندكم كي دايرة، وزدت ضفت عليها la viande hachée اللي كنت دايرة فيها الملح الحرور، سكنجبير وتوابل الدجاج. كنت شاعله الفرن تاعي يعني ب 30 دقيقة avant. صاي دخلت هذا le plat تاع le pizza تاعي، شعلت عليه غير من تحت على نار متوسطه لمدة 10 دقائق هكا، ولا maximum تاعها 15 دقيقة، وعاود شعلت عليها من الفوق لمدة 4 دقائق، قلعتها وزدت فوقها ثاني ال fromage râpé، وعاود ثاني دخلتها، خليت فروماج حتى من دابلي وحتى من حمارت لي البيتزا. راكم تشوفوا كيفاش ولات لي. اذا ما تنسونيش بلايكاتكم وما تنسوش الاشتراك في قناتي.